هلو بنات، شلونكم عيني؟ اليوم احنا بأقمشة البحراني، كاظمية، سوق النخلة. كثير من عندكم سألوا على الأقمشة الرمضانية، هاي الطرحات مالتها اللي نازلة، نقشات كلش حلوة وموديلات، حتى ألوان متنوعة. بضاعة مميزة صراحة. وهذا السادة اللي وياه همين ينشغل على الجلابيات الرمضانية. هنا عندك هذا الكتان، هذا الفستو، هاي ألوانه شلون بديعة. والله في السيدة أكو منها، تعرف أنت واخذت من نقشة سيارة واضحة. طبعا بنات عندهم صفحة على الفيس وصفحة على الانستا، اللي يحب يتواصل وياهم. عندهم خدمة توصيل بغداد وجميع المحافظات. هاي كلها ستنات، ستن حبر، ألوانه كلش زاهية وصيفية، ألوان صيفية حلوة بديعة. هنا عندك هذه مال تيشيرتات، مال جلابيات رمضانية، هم أكثر من تشكيلة وألوان كلش حلوة بديعة جدا. عنوانهم الكاظمية، سوق النخلة. أسعارهم جدا مناسبة، تعاملهم كلش راقي. أنا عن نفسي مشترياتي صراحة كلها من يومهم. شايفين بنات درات من تاخذين قماش من قماش وما يجي بيدك، ولا الزبونة تحب القماش ولا تحب الخياطة. هسه حتى بنات من مثلا القماش مثلا ما ألقى عندهم صراحة، ما أروح أشتري، أظل محتارة، أظل وين أروح وين أجي. طبعا إحنا عندنا كم عميل هنا بالسوق، بس من أنا صغيرة كنت أجي ويا خواتي أم مصطفى وأم أحمد ونتسوق من عندهم، وبقيت أني استمريت أتسوق من عندهم. طبعا هاي كلها كشامير نوعية الأصلية، هتصير مال نفانيف، تصير مال قمصان، مال تيشيرتات. هذا الفستو أسود سواده في كلش فاحم. أنت واحد. هذا هنا مال مناسبات. هذه الجهة هنا مال أقمشة مال طلعة، مثلا قميص، سترة، فستان، جبة. هذه السوتات هسه خامايات كلش حلوة. طبعا بنات هذا اللون البمبي، من كنت قبل بنية، هذا اللون المفضل دائما، أكثر ملابسي أكثر قمصاني كانت هذا اللون. شلون لون بديع. طبعا هنا هم منسقين همينة، أقمشة سادة وأقمشة مشجرة. هاي كلها جوليانات والباربي الياباني الأصلي والسستارة. إن شاء الله عجبتكم بنات هذه الجولة السريعة. هذا الكتان عجبني، أشوف شنو هذه. حلو. هذا طبعا يصير تخريج بالبشتات، مو شرط إنه أنت تسوي جلابية أو قميص أو يصير suit. هسه السوتات تجي كلها بهذا الشكل، هو هاي تقليمته بهالشكل بنات، او يصير تخريجه بالجلابيات هسه او البشتات، هواي يستخدموها هسه هذه الجلابيات الخليجي، شوفيها، والسوتات، البشتات العفو. هذا مثل الجريب. ان شاء الله نالت اعجابكم هذه الجولة بنات السريعة.